صبحت عليكم بالخير والهنا احباب زينة القاعدة، جبت لكم وصفة مقروط الكوشة. هذه الوصفة اكثر من رائعة. تبعوا معايا المقادير باش تتحصلوا على نفس النتيجة. شوفوا هنايا الذوب ذوبان معسلة حتى لقلبها. عندنا المقادير 650 غرام سميد متوسط، 100 غرام فرينة، 2 مغارف كبار بودرة حليب، 2 مغارف كبار السكر كلاصي، قرصة الملح والفانيلا. نخلطوا النواشف، نضيف لهم 250 غرام زبدة بحرارة الغرفة، 2 مغارف زيت. نبسس العجينة تاعي ونشمخها بالماء والمزهر ولا المزهر حتى نتحصل على عجينة طرية. عندي لافاس 3 كيلات لوز، نص كيلة سكر، شوية قرفة، مغرف زبدة بحرارة الغرفة، واللايم بالمزهر حتى نتحصل على عجينة طرية. نوزن العجينة تاعي 45 غرام ولا فارس 15 غرام باش يجوني كامل على حبة واحدة. هنايا راني ندير بلاصة لا فارس ونغلق عليها دون فاصون نخرج الهواء، نحطها في لومول ولومبرانت تاع لومول نحطها في الزيت باش ما تلصقليش. ندفع ندير لومبرانت تاعي مليح مليح نماركيها. دوك هنا ما نخرجش العجينه، نخرج لومول وندفع باش الشكل تاعها يجيني شباب. نتقب الحبات تاعي باش يخرجوا لي الهواء، نديرهم في الكوشه 180 درجه. كي يطيبوا يتحمروا نديرهم في العسل تكون دافيه. هنا درت 2 مغارف عسل، مغرف جلوكوز ومكسرات، نشبح بهم الحبات تاعي وشهيه طيبه.